أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولولا فضل الله علينا ورحمته لهم طائفة منهم أن يضلون وما يضلون إلا أنفسهم وما يضرونك من شيء. ما شاء الله. وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم. ما شاء الله. سلمنا يا رب. ما شاء الله. وكان فضل الله عليك عظيما. وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم. ما شاء الله. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم. ما شاء الله. وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف. الله الله. ما شاء الله. إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس. ما شاء الله. اللهم سلمنا يا رب. ما شاء الله. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف. ما شاء الله. اللهم صل على سيدنا حبيبنا. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم. إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس. صلوا على حبيب الكريم. اللهم ارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار. ما شاء الله. ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله ما شاء الله. ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض ما يكون من نجوى ثلاثة إلا. Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Al Wahid channel.